سانتا كلوز انخطفت عربيته. شو بدي أعمل بهالمصيبة؟ والله ما ضل كتير الكريسماس. من 12 ل 25 الخاطف رح يعطي سانتا عنوان تيردله العربية، وعليكم تعرفوا اسم المنطقة الأردنية الموجود فيها. هو هو هو. هو هو هو. شو ذنب الأطفال اللي عم يستنوا بالهدايا؟ هلا أبو شاكوش المشطوب من وين طلع لي؟ سرق عرباية الهدايا، ولا أروح أدور عليه هلا. يا سنتوتة يا كتكوتة، أنا إني زعلان منك، بس هالمرة سماح، أنا رايح أتغدى، تيجي تتغدى معي؟ يا أبو شاكوش دخيلك أنا، دخيلك أنا، لا بدي أتغدى ولا أتعشى، بدي عرباية الهدايا، الكريسماس على الأبواب. إيه طيب طيب، لاقيني على الدوار. أي دوار؟ بالأردن في 8 دواوير. إيه ما بعرف شو اسم الدوار، بس هو هيك لا عليه نفق ولا عليه جسر، وجاي بين فندقين، وعليه حديقة صغيرة وكراسي وناس بياكلوا شاورما. طيب راح امشي على الدواوير الثمانية، بس كيف اعرفه؟ سندويشتي بردت، بس على كل في على الدوار حبة دواء كبيرة كبيرة، وعربايتك واقفة جنبها. ساعدوا سانتا كلوز وعرفوا اسم المنطقة اللي قصدها الخاطف. بعتوا اسمكم والجواب مع حرف M أو ميم برسالة على 9 40 40، ولاقونا 5 المساء بفريندز. مفاجآت كتيرة ناطرتكن.